وطن عوطن. وطن عوطن. على العواف اختي، بنقول على العواف. احرك حريشك، نظرة نظرة. هذا انا. زبطتها. أنا بقول على العواف. زبطتها. أجبوها. جالس تحت القمر كبال داركو. آخ لو الحجر ينطق ويقول قديش حبك معمل في قلبي. ولي يا ولية مستكثرة علي نظرة، عبريني. كل ما يفتح باب داركو الشريان التاجي تاع قلبي بنفتح، بقول ها طل القمر. بيطلع أبوكي بقول ها طلت سمة البدن. بديش أكثر عليكي هرج لأنك حاسة بمشاعري، راعيري مشاعيري. أنا بعرف إنك بتعرفيش تقري وتكتبي، بس لمحيلي إنك قريت الرسالة. ست الشبشب، بفهم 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 على طول إنك قريتي. أكتب لك هذه الكلمات من الأبيات الشعر كتبتها ليلة امبارح. بتقول: كتاب حياتي يا عين ما شفتش ولا مر علي زيه كتاب. الفرح، الفرح فيه سطرين والباكي كله وجع كلب. عذاب عذاب عذاب. آه آه يا عين يا عين. آه آه. هذه دموعي. كيفك؟ و كيف الحاج خليل خالك؟ إن شاء الله بخير. نعمة وفضل. وكيف أبوك الحاج سالم؟ كمان إن شاء الله بخير إن شاء الله. نعمة وفضل. وكيف خالك الحاج عبد؟ إن شاء الله بخير. نعمة وفضل. الحمد لله. وكيف أمك الحجة وداد؟ الله يطول بعمرها، إن شاء الله بخير. نعمة وفضل. وكيف الجيران حواليكم؟ إن شاء الله بخير الجميع. نعمة وفضل. وساهر وراجح. نعمة وفضل. إخوتك الله يخليكي. وكيف الحج داود؟ نعمة وفضل. الحمد لله. وكيف الحج راح عن بالي، ابن خاله لأبوك، شو اسمه الحج علي؟ شو أخباره الحج علي؟ نعمة وفضل. يلا بالإذن تأخرت، بخاطرك. السلام يا أختي، السلام عليك. نسيت أقول سلمى على الحج متعب. الله يخرب بيتك يا شيطان، والله لا يعتب علي الحج متعب يا بيي، والله لا يفضحني في البلد. ولا ولا مين لك حج متعب؟ ولا بتسأل على الكل اللي أنا. كخ أنا ليكون بربوري برشوة عخدي ولا. احكي. نسيت احكي ولا. نسيت حج متعب والله. خرب بيتك. والله نسوة، قسم بالله نسوة. خرب بيتك، بتسلم على كل الحجاج اللي أنا. نسيت حج ولا متعب. كل بلد بتوقف لي على رجل أنا. خلص يا حج متعب. إيه. والله أنا راح يخرب بيتك وبيتك. راحت من بالي الكرافة. خرب بيتك. نسيت حج متعب. خرب بيتك. البنت تجوزت وخلفت، خلص سامحني والله نسيتك. ولك بدي انجن أنا. والله نسيت والله. نديت الحج خليل والحج عبد والحج محمد، ضل اسمك. والحج متعب وين ولا؟ نسيت يا حج، نسيت خلاص. يخرب بيتك. ابو سيدك. يخرب بيتك. ابو سيدك حج متعب. يخرب بيتك. والله سامحني، البنت تجوزت، الله يلعن ابو هيك حب، الله يلعن ابو اليوم اللي حبيت فيه حج متعب. قتلتني، ضميري ذبحني. شعرك مصبوغ؟ هذا سؤال بنسأل؟ لأنه كلكم شيب بس بتصبغوا. لا؟ عجبوك صوري على الفيسبوك صح؟ عجبوني كثير، بس بصراحة أنت بالصور أحلى من الطبيعة. لا تحكيش هيك، الطبيعة أحلى. لا الطبيعة حلوة، بس يعني بالصور في هيك أكثر من look. لا تحكيش هيك، الطبيعة كل شيء أحلى. خف دمك. بدناش نطول لأنه السيارة مش إلي. هاي السيارة مش إلك؟ لا هذا مسروقة. مسروقة. دقيقة لو سمحت. تحكي مع الشرطة؟ ألو عمو أبو أحمد، أغلبك تبعت لي تاكسي لو سمحت على السريع، هيني بستنى. خليهم اثنين لأنه شكله جيب الشرطة أجا. أجا جيب الشرطة. بتطلع لي بسيارة مسروقة. خلص يا إيهاب، please please، صار لي 10 ساعات بترجى فيك، ليش بتعمل فيي هيك؟ please. تحكي معاه؟ 4 أيام اللي بحبك، 4 أيام تضحكي علي، 4 أيام تحكي مع واحد بالشارع، وإن شاء الله قلت له السيارة مسروقة كمان. لا ما حكيت له إنه السيارة مسروقة، please إيهاب، هذا عمر ابن صفي، أنا كنت ملتقيت معه عشان يعطيني المحاضرة، أنت بتعرف إن أنا مرضت وغبت عن الجامعة، كنت بدي المحاضرة عشان الامتحان، please. بلا please بلا قندرة، 4 أيام بتخوني فيي، 4 أيام بحب فيكي، 4 أيام قضيت حياتي. كيف بدك تصدق إنك أنت حبي الحقيقي، أنت أول حب بحياتي، أنا من حد ما شفتك حبيتك، please خلص غيرتك هاي رح تقتل علاقتنا. خلص please don't talk anymore، احنا بحاجة هلا وقت هيك الواحد نفكر نقيم علاقتنا، احنا بحاجة ل 1 minute، اعطيني 1 minute افكر. 1 minute، 1 minute break، بدك تقتلني، بدك تقتلني، 1 minute break، حرام عليك، قلت لك هذا عمر زي اخوي والله زي اخوي. okay 10 second تفكير. 10 second تفكير كثير والله كثير. خلص بقول لك 2 second احكي لك، خلص ما بعيدة ما بعيدة، please please ما بعيدة، خلص بقطع علاقتي فيه، ارجع له المحاضرة. الغيرة الغيرة قتلتني، ما بقدرش، خلص لازم نترك، لازم نترك. bye. قتلتني، وين التليفون؟ الو جيجي، انفصلنا عشان قصة عمر، انفصلنا. أني جاي، أني جاي عندك. ولا خلص يا حاج متعب، خلص يا حاج متعب، ولا خلص يا حاج متعب، ولا إزلام بشنبات لما بيشوفوني فيها مسمار يا حاج متعب، فيها مسمار. سامحني يا حاج إزلام بشنبات بوقفوني. خلص يا حاج متعب والله نسيتك، ولك جرحك في قلبي حمل. ولا خلص لما احب المرة، لما احب المرة الجاية والله حاط اسمك بأول السطر، بأول لما السطر. بيشوفوني بوقفوا على رجليهم. 20 سنة لك تضرب فيي يا حاج متعب، سامحني. ولا مش مسامحك لا في دنيا ولا في آخرة. فاهم؟ فاهم؟ لا الله. فاهم؟ فيها مسمار يا حاج، فيها حاجة، فيها مسمار. ولك حجيت 4 مرات أنا. صارت منخل. بتسلم على الحاج عبد وانا لا. خلص يا حاج متعب. خرب بيتك. سامحني، فيها مسمار يا حاج متعب. يخرب بيتك. خلص يا حاج متعب. 20 سنة. الله يلعن ابو هيك حب. على ابو اللي حب. ها؟ والله قبل 20 سنة نسيت اكلها سلمى على الحاج زكريا. والله لا يعتب علي الحاج زكريا. حاج زكريا. سامحني يا حاج زكريا، سامحوني يا اهل البلد. يلعن ابو اليوم اللي حبيت فيه. سامحوني يا اهل البلد. وطن عوضة. وطن عوضة. وطن عوضة.